هلا، اشترك بقناتي يوميات حنفوشة من خلال الضغط على رمز الاشتراك وتفعيل زر الجرس. اغلط، انطيني فرصة اشرح لك. فدوة ماما. فضحتينا، الله يفضحك ان شاء الله. تحكينا اليوم هذا حلقك افرك افرك، تحكين علي اليوم. ياسمين. يوم. ياسمين يا حلقك. بطلة، بسيطة بسيطة. فتح ايدك يلا بسرعة، فتح ايدك، فتح ايدك، فتحيها. ايش على عناد مرت هاي، الا اخليه يتزوجني، الا اخليه يتزوجني. ماما دتنا عاد، دتنا عاد، ما شاء. اليوم اقتلك، اموتك، على امك، يا ابو اهلك. عوفني، الله يخليك، لا تضربني، راح تموتني، حرام عليك. يما لحقيلي، يما، يما لحقيلي، لحقيلي يما، راح يموتني، ولك موتتني. لحقولي يا ناس يا.